يا اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا هاد la vidéo. رجعت لكم فيديو جديد. والله ما كنتش باغا نصور الصراحه، ولكن قلت راه ضروري خصني نحط فيديو، يعني بما انه ما كايناش في الدار وعندي اشغال على برا، راكم عارفين ما كنقدش نصور على برا نهائيا، كنحشم يعني ما كنقدش نوازي بين التليفون والحركة ديالي والشغلات ديالي. المهم لقيتوني اليوم جيت كنوجد لواحد الخديمه هي normalement عندي غدا، ولكن بغيت نوصل هذا الشيء اليوم حيت ما كاينش في الحسيمه، على برا الحسيمه النواحي، فقلت نجي نوجد كلشي شنو غندي، ماشي شي حاجة اللي كبيرة. مهم واحد البيفي ديال الاسبوع. فجيت هو مهم هو هذا، جيت صبغته شوية، كان عندي فيه شي طبايع. مهم هذه راه اصلا يعني بحال الا لداخل، وهنا صبغتو وصبغت شوية هذاك. المهم راكم عارفين جمعت الروينه وهذه باش ان شاء الله نزل هذا الشيء. فهذا ما كان، قلت نطمن عليكم هو الاول، نهضر معاكم. وان شاء الله خير ان شاء الله. هانتوما معايا غنحاول ما امكن نصور معاكم، فوقاش نعمر حوايج، نصور معاكم فوقاش نوصل، كيفاش غادي يجي داك البوفي، المهم كلشي. وهانتوما معايا. وقبل ما ننطلقوا ان شاء الله غادي نمشي دابا للدار، نمشي نتغدى وكلشي، حيت عندي تما واحد الحاجة باقي ما هزيتهاش، ديك الساعة ونرجع. وهانتوما معايا. ولكن الا كنتو اول مرة كتشاهدوا الفيديو تابوناي باش يوصلك الجديد، ويلاه معايا. والمهم هنايا جيت لقيت ماما مسكينه وجدات كسيكسو، راكم عارفين انا كنموت على كسكسو. وصافي من بعد شدينا الطريق، ما صورتش لكم كيفاش عمرنا السلعة وكيفاش وهذه. المهم هنايا كنا غاديين شدينا الطريق، يلا خرجنا من الحسيمه. تبارك الله الطريق شوية طويلة، كنظن شي نص ساعة هكاك ولا اكثر. المهم شدينا الطريق وحنا غاديين شوية على حساب عندي les ballons في ال coffre خاف يطيروا. ومهم حتى les accessoires ديال الدجاج وداك الشيء. المهم مشينا بشوية علينا توصلنا زعما على خاطرنا، ما زربناش. لقينا السيد اللي غنخدمو ليه، يعني السيد اللي غنخدم ليه داك الاسبوع، كيستنانا في واحد القنت. مهم ومشينا موراه. هنايا وصلنا للسوق الجمعة، كيكون هنايا سوق الجمعة كتكون خضيره نقية، سبحان الله. المهم كيكون كلشي. ايوا مع الاسف الشديد طفى ليا التليفون، ما قدرتش نصور لكم المقاطع، ولكن هنايا صورت بواحد التليفون اخر ماشي مشكل. هانتوما هذا هو البوفي ديالي، سمحوا لي بزاف بزاف والله ما بغيتش كنت نصور بهذه الطريقة، ولكن المهم حاولت باش نوصل لكم الفكرة. ايوا ومن بعد طفى لي التليفون وخليتها بحال هكاك، وما بغيتش زعما نحرمكم كيفاش جا البوفي. نتمنى ان البوفي كنا اعجبكم. غنخليكم هنا la page باش تشوفوها، راه déjà شاركتها معكم. المهم بنات من بعد ما جيت، سمحوا لي بزاف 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 حيت مع الاسف الشديد التليفون تطفى. هي مشكل غتلقاوني علاش ما حطيتش فيديو، هي مشكل ديال التليفون تطفى يا ال réseau، يعني تعطل الفيديو ما تحط، وما كنبغيش نحطو بالليل كيكون كلشي ناعس، كنقول حتى الغد ليه وصافي. هذا هو المشكل اللي كيوقع ليا. ولكن اكثر يعني اش ما كنصورش بزاف، هذا هو المشكل علاش ما كنصورش بزاف، حيت التليفون ما كيساعدنيش، كنبقى نصور كيطفى التليفون وما كنكملش الاحداث اللي كيوقع. هذا هو الاشكال اللي وقع لي. ايوا داكشي اللي وقع راه البارح كما شفتوا في الفيديو، درت لكم المقدمة، صورت هكا كنا غاديين، وحاولت ما امكن نحط لكم الفيديو واخا كنت صورتهم على شكل reel. المهم غنحاول نحط لكم غير كما حطيت لكم غير تصويره هكا مجموع فيها كلشي، ولا شي فيديو واخا صغير، ولكن المهم غنحاول، حيت مع الاسف الشديد صورت بتليفون اخر، mais تليفون اخر ما نقدرش زعما هاد التليفون هو باش كنمونطي، يعني المهم كتجيني صعيبة، والاخر ما فيش اصلا كي غندير نصيفط من الايفون التليفون عادي. المهم ما علينا. جيت بعدا قبل ما نجيو دزنا للوسط ديال امزورن، قدينا شي حاجة هكا على حساب الحوايج، وخديت هكا بغيت نوريكم. المهم الحوايج خديت انا واحد البيجامه صافي، وقيله بيجامه، وخديت لقينا يا اختي الكيسان نقول لكم. المهم بعدا خديت papier cuisson، خديت هذا ال moule هذا محتاجه الصراحة، بغيت ناخذو هذا بحال كيكونوا فيه الدونات. المهم ديك الساعة ندير معكم شي وصفه نشوفوا كي غيجيو، ديروا فيهم الاكل الوليدات. كما قلت لكم الوليدات ولا هكا. المهم راكم عارفين الذرة ديروا ليهم شوكولا ولا تخليهم هكاك، ولا المهم كل واحد كيفاش كيبغيهم. وعندي هنايا دوك الكيسان اللي قلت لكم، والله يا البنات الا واعرين وغير ب50 درهم، اقسم بالله غتصدموا من الثمن ديالهم، حيت vraiment زوينين هكا يستعملهم الانسان. غادي نحلهم هنا، نحلو ويلي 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 قطعتها، ويلي تدور، ها هي بقات لي. هانتوما كيحمقوا هما، هانتوما فيهم هاد الرشيمه هكا. كاينه وحده تما عندها واحد الرشيمه بشكل من هنا ومن هنا، ما عجبتنيش، عجبتني هادي. وفيهم حتى هكا النقري، الا عندكم هكا النقري، انا كيعجبني الذهبي الصراحة. المهم زوينين الصراحة والله، 50 درهم، اشكال وانواع تختاروا فيهم اللي بغيتو. ايوا هذا ما كان الفيديو. انا عارفه يمكن غيجي شوية صغير، انا ما بغيتش نكثر عليكم، ما بغيتش نغبر عليكم. ان شاء الله باقي غادي نصور معكم، ودعيو معايا ربي يسر الامور ان شاء الله، ناخذ باش نصور ونزيد شوية نطور ونطور معاكم، نحط لكم بزاف ديال الفيديو. انا معاكم كما وعدتكم في الاول نهار رجعت، قلت لكم راه غنرجع، يعني غنرجع بالروح بالدم. المهم هذا ما كان، نتمنى ان الفيديو يكون نال اعجابكم واخا صغير. خليوا لي تعاليقكم، خليوا لي ارائكم، شجعوني وتفاعلوا معايا، وربي يرزق، ربي يدير شي تاويل الخير. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، وسمحوا لي واخا كنقصر من جهتكم، ولكن عندي ظروفي و يعني ما كتساعدنيش الامكانيات ديالي والوقت ديالي ما كيتساعدوش، فكنحاول ما امكن نكون معكم، وان شاء الله خير. ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، ومع السلامة.